السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا اليوم غنكملو الفقرة الثانية في الدرس اوبيراسيون سيغ لي نومبر اونتيير ديسيمو. إذا قبل ما نبداو هاد الفقرة هادي ندير واحد التذكير بسيط داكشي اللي قريناه في الفقرة السابقة. إذا قلنا بالنسبة حساب سلسلة سون بارونتيز يعني بدون عمليات كاين فيها دو كا. إذا الحالة الأولى شناهي؟ ملي تكون عندنا مثلا إكزومبل عملية فيها لا سوم إلى سوستراكسيون، ولا تتكون فيهاش لا ديفيزيون الى ملتيبليكاسيون. فهاد الحاجه خاصنا نديرو تنبداو من اليسار الى اليمين، تنحسبو من اليسار الى اليمين. الحاله الثانيه ملي تيكون عندنا سلسله من العمليات فيها القسمه والضرب ولا الصوم الى سوستراكسيون، المهم تيكونوا مشتركين، ما تيكونش فيهم الجمع والطرح، ما تيكونش فيهم القسمه والضرب، تيكونوا مخلطين. يقدر يكون على 3 راه يكفي. اذا في هاد الحاله شنديرو؟ تنسبقوا هو الاول ملتيبليكاسيون الى ديفيزيون الى كانت وحده فيهم، عاد من بعد تنشوفوا اش لا سوم الى سوستراكسيون. مفهوم؟ إذا هذه هي الحالة السابقة ولا الفقرة الأولى، ودرنا فيها أمثلة ودرنا فيها بزاف ديال غتكون فيها تمارين باش تخدموهم، تنتظر الأجوبة ديالكم في التعليقات باش يكون شوية ديال التفاعل ومنها تستافدو نتوما ونصح لكم الأخطاء اللي عندكم. إذا دابا نمشيو للفقرة الثانية. إذا عندنا كالكول ديال سيري دوبيراسيون افيك بارونتيز، إذا في هذه الحالة ندرسو سلسلة من العمليات اللي فيها اللي فيها الأقواس. إذا règle 3 pour calculer une suite d'opérations avec parenthèses 1 on commence par les calculs entre les parenthèses. يعني شنديرو؟ تنحسبو هو الأول الأعداد اللي داخل الأقواس باش يمكن لنا في الآخر يولي رقم 1 مثلا 3 وتحيد الأقواس تولي 3. يعني تكون لنا عملية مثلا فيها الجمع والضرب إلى آخره، ملي تحسبها تتولي عدد واحد وسط الأقواس، وممكن ديك الساعة تحيد الأقواس تولي هادي راه تساوي هادي، يعني نفس الكتابة، هي تحيد الأقواس بلا ما تبقى مخليهم تما وصافي. مفهوم؟ إذا أول حاجة قلنا شنديرو؟ on calcule les entre les parenthèses puis on effectue ensuite les multiplications et les divisions. يعني من بعد ملي تكون عندنا سلسلة من العمليات بدون أقواس، ديك الساعة تنشوفو الفقرة السابقة شنديرو؟ ملي تكون فيها الملتيبليكاسيون ديفيزيون مع الجمع والطرح تنسبقو هو الأول ملتيبليكاسيون إلى ديفيزيون. واضح؟ إذا ناخذ أمثلة باش نفهمو. إذا عندنا مثال الأول، إذا عندنا A إيكال كوا إيكال 3 فوا قوس موقوف يعني بارونتيز entre parenthèses عندنا 4,5 plus 5,5. إذا إيكال 3 فوا ماذا؟ إذا 4,5 plus 5,5 إيكال 10. في هذه الحالة ممكن نحيد الأقواس ماشي بالضرورة نكتبهم. مفهوم؟ إذا ممكن نحيدو هاد الأقواس هادو نكتبوها بدون أقواس. دونك إيكال 10 3 فوا 10 إيكال 30. مفهوم؟ إلا درتو الأقواس راه ماشي خطأ، لكن إلا زدتيهم صافي ما عندهم حتى شي ضرر في ديك اللحظة. وعندنا 9 فوا 2 إيكال 7 فوا 5 إيكال 35. Puis on va voir l'autre exemple. On a 2 فوا، إذا عندنا هنا لي كروشي نخلوهم ماشي مشكل. إذا نبداو هو داخل الأقواس هنا في الداخل. إذا 3,2 plus 6,8 إيكال كوا إيكال 10. إذا موان 10 et on a 10 moins 10 égale à 0, donc 2 fois 0 égale à 0. Et on va voir l'autre exemple. On a 2 fois quoi? Fois 17 moins 10. في الحالة عندنا la multiplication et la soustraction نسبقو la multiplication هي الأولى. إذا عندنا 2 fois 17 égale à 34 moins 10 égale à 24. إذا نمشيو للفقرة رقم 3. إذا عندنا الثالثة d'éviter de la multiplication sur l'addition et la soustraction. يعني ملي تكون عندنا مثلا، المهم نقراو القاعدة ومن بعد نمشيو نشرحوها. إذا عندنا ريغل 1 soit A et B et K des nombres décimaux، يعني A و B و K هما أعداد بشرية ما نحددوش بالضبط، حنا نضرب بصفة عامة. مفهوم؟ on a K fois A plus B، ها هي K. إذا عندنا K fois A plus B entre parenthèses. إذا في هاد الحالة باش نحيدو الأقواس خاصنا نديرو هو الأول خاصنا نديرو واحد التوزيع، يعني نعطو A نعطو لها K وكذلك B نعطو لها K. مفهوم؟ يعني تنديرو K في A زائد K في B، زائد هي اللي عندنا هنايا. إذا عندنا K في A plus K في B. مفهوم؟
كانت عندك ناقص غادي دير ناقص، هي اللي عندنا في هاد السطر الثاني، هي عندنا ك في أ ناقص بي تساوي ك في أ ناقص ك في بي. مفهوم؟ نعاودو نشرحو عاوتاني من جديد. إذا قلنا باش يكون عندك ك في أ بلس بي، قلنا شنديرو؟ تنديرو توزيع، تنشدو ديك أ تنعطوها لأ و ك عاوتاني تنعطوهاش نعطوها لبي، يعني تنكتبو ك في أ زائد اللي عندنا هنا هي اللي كاينة زائد ك في بي. مفهوم؟ دابا الحالة الثانية اللي عندنا هنايا، هاد الحالة الثانية إذا عندنا أ بحال الأولى غير الترتيب اللي تيختلف في ك، إذا عندنا نديرو أ في ك زائد بي في ك، كانت ناقص نديرو ناقص، إذا تساوي أ في ك زائد بي في ك. واضح؟ قلنا كانت ناقص هنا تندير هنا ناقص. مفهوم؟ إذا ناخدو أمثلة باش نفهمو أكتر. إذا المثال الأول عندنا أ إيكال كوا إيكال 10 فوا 2 بلس 6. إذا عندنا 10 فوا 2 بلس كوا بلس 10 فوا 6. إذا 10 فوا 6 إيكال 20 بلس 60 إيكال 80 90. إذا إيكال 80 عذرا. Puis on a le deuxième exemple, P égale à 2 fois 8 moins 2 fois 3. إذا 2 fois 8 égale à quoi? Égale à 16 moins 6 égale à 10. شوفوا l'autre exemple. إذا عندنا 9 fois 7 moins 3 fois 7. إذا 9 fois 7 إذا 63 moins 21 égale à 42. Puis on va voir l'autre exemple. Il a 10 fois 3 moins 2 fois 3 plus 5 fois 3 égale à 10 fois 3 moins 2 fois 3 plus 5 fois 3. 10 fois 3 égale à 30 moins 6 plus 15. فتلاحظ معايا ملي حيدنا دابا الأقواس بهذه الطريقة هذه اش وقع؟ ولات لنا العملية بدون أقواس. وفي هذه الحالة عندنا في الطرح الجمع، إذا خاصنا نبداو من اليسار إلى اليمين. إيكال 3. إذا 30 موان 6 إيكال 24 بلس 15 بلس 15 إيكال كوا؟ إيكال 39. مفهوم؟ إذا نمشيو نشوفو دابا التمارين. إذا بعد ما خدنا هاد الفقرات بجوج فمطلوب منك نجاوب على التمارين. إذا كالكولي لي زيكسبرسيون سي بون. إذا هنا في هاد الحالة الأولى اش خاصك دير؟ خاصك تطبق القاعدة الأولى، يعني تحسب لي داخل الأقواس هو الأول، عاد من بعد تولي عندك العملية بدون أقواس وتحسبها عادي. مفهوم؟ في الحالة الثانية خاصك دير لي التوزيعية. مفهوم؟ يعني كما قلنا نديرو 10 فوا 8 ثم 10 فوا 9. مفهوم؟ إلى آخره وتكمل الحساب. متفقين؟ إذا تنتسنى الإجابات ديالكم في التعليقات، وحظ موفق للجميع. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.